بيوافق جميع المتابعين والمعنيين المحليين والدوليين بقضية المفقودين والمخفيين قسراً بلبنان أنه تبني القانون 105 من قبل المجلس النيابي اللبناني بتشرين الثاني 2018 كان مفاجأة. بالفعل ما توقع يلي بيتابعوا الوضع السياسي والحقوقي بالبلد بعد انتهاء الحرب الأهلية وبظل غياب الإرادة عند القيادات السياسية بالتعامل مع إرث انتهاكات حقوق الإنسان، ما توقعوا هيدي الخطوة الرسمية يلي فتحت أفق جديد بمسار العدالة الانتقالية بلبنان. حتى أصحاب الحق والحقوق أهالي المفقودين والمخفيين تفاجأوا بالخبر رغم نضالهم الطويل والصعب. البعض حكي عن عجيبة وبعضهم الآخر عن استخدام سياسي لأهداف ضيقة ما إلها علاقة بهيدي القضية الإنسانية. بالنسبة للكثير من العائلات الناطرة والجمعيات والمنظمات كان إقرار القانون 105 إنجاز تاريخي كافح الأهالي من أجل تحقيقه لسنوات طويلة. هي خطوة أساسية بمسار ال1000 ميل للوصول إلى أجوبة مرضية حول مصير أحبائهم المفقودين. القانون 105 هو نتيجة مسار نضالي وأيضاً مسار عقلاني وتقني رح نحكي عنه بهيدي الحصة يلي بتبين كيف ببلد بترفض السلطات السياسية فيه التعامل مع ملفات الماضي في إمكانية لخلق مساحة ومنصة تشاركية بالمجتمع لمناصرة ضحايا الانتهاكات الجسيمة لحقوق الإنسان، وكيف أنه حملات المناصرة والضغط والمثابرة على مستوى المجتمع بيودي لنتائج على مستوى الرسمي. بالإضافة طبعاً للدعم الدولي يلي قدمته المنظمات غير الحكومية الدولية مثل اللجنة الدولية للصليب الأحمر ومكتب مفوضية الأمم المتحدة السامية لحقوق الإنسان والمركز الدولي للعدالة الانتقالية. بدأ مسار تطوير نص قانوني حول المفقودين والمخفيين قسراً بعد زيارة للبوسنة بصيف 2010 قام فيها وفد لبناني مؤلف من حقوقيين وناشطين بالمجتمع المدني وممثلين عن لجان أهالي المفقودين والمخفيين قسراً وعضوين بالمجلس النيابي. واطلع الوفد على العمل الفعال يلي قامت فيه هيئة الأشخاص المفقودين بالبوسنة للكشف عن مصير المفقودين والمخفيين خلال الحرب بيوغوسلافيا السابقة. وعين الوفد عن قرب النتائج المرضية يلي نتجت عن التعاون بين الهيئة والمجتمع المدني من جهة وبين الهيئة والسلطات السياسية من جهة تانية، ويلي أدت للكشف عن مصير المئات من خلال عمليات نبش أماكن الدفن والتعرف على الرفات البشرية وإعادتها إلى عائلات المفقودين. بعد هيدي الزيارة يلي نظمها المركز الدولي للعدالة الانتقالية طلبت لجان الأهالي من المركز دعم لوضع مسودة قانون لتشكيل مؤسسة شبيهة بهيئة الأشخاص المفقودين بالبوسنة. وبالفعل وضع المحامي نزار صغية نص قانوني خلال مسار تشاركي بدأ عام 2011 شارك في عدد من المنظمات غير الحكومية اللبنانية من بين لجان الأهالي ومنظمات دولية بالإضافة إلى خبراء المركز الدولي للعدالة الانتقالية، وانضم لها جمعيات ومنظمات وخبراء دوليين من بينهم اللجنة الدولية للصليب الأحمر. بالوقت يلي كانت هيدي الجهات عم بتطور ما سيسمى بقانون الأهالي، تقدم النائب حكمة ديب ب 12 كانون الأول 2011 باقتراح قانون بنص على إنشاء الهيئة الوطنية المستقلة للمختفين قسراً في لبنان. بهذا الوقت استمرت حملات التوعية والمناصرة من قبل المجتمع المدني اللبناني والدولي لمعالجة قضية المفقودين والمخفيين قسراً. واستمرت لجنة أهالي المخطوفين والمفقودين بلبنان وجمعية دعم المعتقلين والمنفيين اللبنانيين سوليد بمتابعة الدعاوى القضائية يلي رفعتها أمام القضاء اللبناني للفت انتباه السلطات اللبنانية والرأي العام من خلال اللجوء إلى المقاضاة بهدف استراتيجي. بنيسان 2009 رفعت لجنة الأهالي وسوليد
دعويين هدفهم حماية مقابر جماعية موجودة بمدافن مارمتر ومدافن الشهداء بحرج بيروت، ويلي اعترف فيهم تقرير لجنة تقصي المفقودين والمخطوفين يلي تشكلت عام 2000 يلي ذكر صراحة هيدي المقابر. وبكانون الأول 2009 تقدمت الجمعيتين بمراجعة أمام مجلس شورى الدولة، وهي أعلى محكمة إدارية بلبنان، لطلب الاطلاع على النسخة الكاملة من ملف تحقيقات لجنة تقصي المفقودين والمخطوفين، ويلي نشرت تقرير موجز من صفحتين ما قدمت أي أجوبة شافية للأهالي. وب4 أذار 2014 حكم مجلس شورى الدولة بإلغاء قرار سابق صدر عن الأمانة العامة لمجلس الوزراء حرم فيه أهالي المفقودين والمخفيين الاطلاع على جميع وثائق التحقيق يلي قامت فيها لجنة 2000 وألزمها تسليم الملف. ورغم أنه هيدي الوثائق أكدت عدم جدية التحقيقات، اعتبر حكم مجلس الشورى قرار تاريخي لأنه كان أول قرار قضائي لبناني بيكرس حق معرفة الحقيقة، وأعطى أهالي المفقودين جرعة أمل بإمكانية معرفة مصير أحبائهم. وبناء على هيدا القرار المهم قدم النائبان غسان مخابر وزياد القادري لمجلس النواب ب10 نيسان 2014 اقتراح قانون بنص على إنشاء هيئة وطنية للكشف عن مصير المفقودين والمخفيين قسراً، ويلي وافق عليه الأهالي بدعم المنظمات المذكورة سابقاً. وصار عند مجلس النواب اقتراحي قانون للدراسة والدمج للوصول للقانون الأفضل حسب المعايير الدولية، وكمان يلي بيتماشى مع القوانين اللبنانية ذات الصلة. بين 2014 و 2018 درست اللجان النيابية الاقتراحين وتوصلت لنص قانوني واحد دمج الاقتراحين، لكن جوهره كان المشروع يلي وضعه الأهالي بدعم من المنظمات المحلية والدولية. وب 12 تشرين الثاني 2018 تبنى مجلس النواب الجديد القانون 105، وب 30 تشرين الثاني وقع رئيس الجمهورية عليه ونشر ب6 كانون الأول عام 2018 بالجريدة الرسمية اللبنانية. كان إقرار مجلس النواب اللبناني لقانون 105 حول المفقودين والمخفيين قسراً الأثر الأكبر على أهالي المفقودين يلي رجع لهم الأمل بالكشف عن مصير أحبائهم، واعتبرت خطوة أساسية بمسار التعامل مع الماضي راهن عليه المجتمع المدني اللبناني المناصر للقضية. بس بعد التحديات والصعوبات يلي بتواجه تنفيذ القانون كبيرة، ب 18 حزيران 2020 وبعد أكثر من سنة ونص على إقرار القانون 105 تم إنشاء الهيئة الوطنية للمفقودين والمخفيين قسراً بناء على مرسوم صدر عن مجلس الوزراء اللبناني مع تعيين الأعضاء 10 للهيئة. 8 منهم بس أقسموا اليمين أمام رئيس الجمهورية ميشيل عون، مع اعتذار قاضي وطبيب الشرعي تعينوا عن عدم انضمام للهيئة لأسباب شخصية أو مهنية، وتم تعيين بديلين عنهم أقسموا اليمين بنيسان 2021. بس بحزيران 2021 استقال جماعياً 4 أعضاء من الهيئة لأسباب شخصية لم يفصح عنها صراحة. على شو بنص القانون 105؟ بيتألف القانون 105 من 43 مادة تحت 7 فصول بتنص على مجموعة من الأحكام والمسائل يلي بتاخد بالاعتبار القانون الدولي لحقوق الإنسان والقانون الدولي الإنساني أهمها. اعتماد تعريف قانوني للمفقودين والمخفيين قسراً يلي طرحناه بأول حصة دراسية، الاعتراف بحق أهالي المفقودين والجمعيات الممثلة للعائلات بمعرفة مصير أحبائهم وأماكن وجودهم أو احتجازهم أو اختطافهم واستعادة أروفات. الاعتراف بحق الأهالي وهيدي الجمعيات بالحصول على المعلومات وحقهم بالاطلاع على التحقيقات يلي عم تعملها الهيئة الوطنية واللجان المرتبطة فيها.
وبيطرح القانون إجراءات عقابية لكل مين بيمتنع عن الإفصاح عن المعلومات أو بيعرقل الوصول لها. الاعتراف بحق ضحايا الفقدان والإخفاء القسري بالتعويض المادي والمعنوي ومن دون تمييز بين الضحايا على أساس الجنسية أو العرق أو المعتقد الديني أو السياسي، وبتضم إجراءات جبر الضرر، مبادرات الذاكرة وضمانات عدم التكرار من خلال إجراءات وقائية للحد من حالات الفقدان والإخفاء بالمستقبل، خصوصاً المادة 37 من القانون يلي بتعاقب جريمة الخطف والإخفاء القسري. بنص القانون 105 على أحكام بتعيد للأشخاص المتوفيين كرامتهم وبالتالي كرامة عائلاتهم ومجتمعهم من خلال تحديد هوية الرفاة البشرية ووضع إشارات على المقابر وأماكن الدفن وتسليم الرفاة للعائلات المعنية ليتم دفنها بشكل مناسب. وكمان بيقترح القانون إقامة لوحات تذكارية للرفاة البشرية يلي ما رح ينعرف هوية أصحابها أو يلي ما حدا رح يطالب فيها. بيصبح القانون للعائلات يلي أصدروا بحسب قانون الإرث شهادات وفاة لأقربائهم المغيبين أو المفقودين بيحفظ حقهم بالمطالبة بالكشف عن مصيرهم أو أماكن تواجدهم. أهم يلي بنص عليه القانون 105 تشكيل هيئة وطنية للمفقودين والمخفيين قسراً عندها صلاحيات واسعة للكشف عن مصير المفقودين والمخفيين وتحديد أماكن تواجدهم. وبتتشكل الهيئة من 10 أعضاء بتم تعيينهم بمرسوم صادر عن مجلس الوزراء لمدة 5 سنوات غير قابلة للتجديد. تختار نقابة الأطباء طبيب شرعي، وبتقترح نقابتين محامين محامين، ومجلس القضاء الأعلى قاضيين، وبتختار الجامعة اللبنانية أستاذ جامعي متخصص بمجال حقوق الإنسان، بالإضافة إلى ناشطين بمجال حقوق الإنسان وعضوين من الجمعيات يلي بتمثل عائلات المفقودين والمخفيين قسراً. بتختارون اللجنة النيابية لحقوق الإنسان بناء على ترشحهم لعضوية الهيئة. بيمنع القانون الأعضاء أنه يكونوا بأي مناصب رسمية أو مواقع قيادية بأحزاب سياسية. بيتمتع أعضاء الهيئة بالحصانة هن وعم بيقوموا بمهماتهم طوال مدة ولايتهم باستثناء حالات الجرم المشهود. وبيتفرغ رئيس الهيئة لعمله، بيتقاضى تعويض شهري، وبيمنع عليه يقوم بأي عمل آخر خلال توليه مهامه. أما الأعضاء 9 الآخرين بيتقاضوا تعويضات عن حضور جلسات الهيئة، وبتتحدد هيدي التعويضات وموازنة الهيئة بمراسيم تصدر عن مجلس الوزراء.